عسلامة. اليوم باش نوريكم كيفاش ندخلوا على site www.inscription.atfp.tn. Donc اول حاجة باش تلقاو برا من الفوق الزرقاء هذه، باش تدخلوا على التسجيل عن بعد. في التسجيل عن بعد باش تلقاو المعلومات، المعطيات الاساسية اللي فيها أربعة خانات. الخانات المهمة اللي لازمكم تعمروهم اللي هما الاسم واللقب، اللي فيهم النجمة هذه، باش تلقاوهم في كل الصفحات نتاع l'inscription، نتاع التسجيل. ولازمكم تعمروا كل الخانات اللي فيهم l'astérisque هذه، اللي هي النجمة هذه. Donc باش نبداو بالاسم واللقب. الاسم واللقب، رقم بطاقة التعريف الوطنية optionnel، donc ما كومش obligés باش تحطوهم، تنجم ما تحطيش. كان عندك بطاقة تعريف، bien sûr باش تعمر رقم بطاقة التعريف وباش تعمر تاريخ الصدور، والا كان ما عندكش تنجم تمشي طول حفظ ومتابعة كيما باش نعمل تو. باهي، donc لهنا في المرحلة الثانية باش تعدى معطيات مضمون الولادة. عندك باش تعمر المعطيات كيما في المضمون بالضبط عمر. Donc لهنا فما سنة الميلاد، لهنا نشوفوا سنة الميلاد اللي نشوفوها لهنا 1985. وعدد الرسم كما موجود هوني تحت السنة، donc 306. الولاية باش نحطو الولاية متاعنا اللي موجودة هوني في الخانة الحمراء هذه على يمين ال document. لهنا باش نحطو أريانا، والدائرة البلدية نحطو أي دائرة بلدية، الدائرة البلدية اللي موجودة هوني في المضمون. لهنا باش نحط المنازه par exemple. ومن بعد باش نعمرو مضمون الولادة. مضمون الولادة ما لازموش يتجاوز 2 ميجا، donc لازمو خفيف. يا اما تصورو بالماسنجر نتاعك، يا اما تسكانيه في résolution صغيرة. تمشي تاخذ مضمون الولادة نتاعك، تعمل حفظ ومتابعة، تعدى l'étape اللي بعدها. Donc لهنا باش نحطو المعطيات الشخصية نتاعنا، الجنس نتاعنا bien sûr أنثى، تاريخ الولادة باش نحط تاريخ الولادة نتاعي العنوان باش نحطو عنواننا اللي موجودين، باش نحطو كامل العنوان. نتعداو الولاية كالعادة أريانا، رقم البريد نتاعنا، البريد الالكتروني لازمنا نحطو بريد الكتروني صحيح نتاعنا ولازمنا نستحفظوا عليه. نحطو رقم الهاتف الجوال نتاعنا، نحطو الرقم صحيح على خاطر باش المركز باش يتصل بينا عليه. ونحطو هاتف الولي، هي option، على خاطر لهنا كيما شفتوا فما نجوم، donc هذوما الكل لازمنا نعمروهم. ديكو فما l'astérisque النجمة هذه لازمنا نعمرو المعلومة، sinon نجمو ما نعمروهاش. اما ماذا بيك تحط هاتف الولي باش ينجموا يتصلوا بيك كان ما تحصلوش عليك على الهاتف الجوال نتاعك. باهي، ناخذ وحتى الصورة الشمسية optionnelle، تنجم تعمرها كيما تنجم ما تعمرهاش. تنجم تحط صورة شمسية، bien sûr ال taille نتاعها تكون صغيرة، كيما تنجم ما تحطهاش بالكل. Donc لهنا ما عنديش صورة شمسية، باش نمشيو حفظ ومتابعة، نتعديو l'étape اللي بعدها اللي هي التعليم والتكوين. Donc لهنا فما المستوى الدراسي، باش نختار مستوى نتاعي اللي هو السنة الثانية من التعليم الثانوي المنهيت. باش نمشي لهنا باش نحط الشهادة نتاعي، شهادة لم أتحصل على شهادة. كان كملت bien sûr السنة الثانية ثانوي مازلت ما تحصلتش على شهادة، ما تحطش. كان ما عملتش تكوين مهني ما تحطش اللي انت شنو باش تعمل تكوين مهني، تحط لهنا شنو الشهادة المتحصل عليها. لهنا انت ماخو شهادة ختم التعليم الأساسي وتعديت للسنة الثانية من التعليم الثانوي المنهجي. الاختصاص نتاعك تحط شنية الشعبة نتاعك، شعبة الآداب par exemple. المؤسسة شنو ال lycée اللي قريت فيه. هنا باش نحط معهد العطارين. نوع المؤسسة عمومية ولا خاصة، تنجم تحط عمومية ولا خاصة، أما يلزمك تعمرهم هذوما الكل مهمين، على خاطر كما قلنا فما كل نجمة هذيك. سنة الخروج من المؤسسة التربوية مهمة، فيها l'astérisque زادة لازمك تحطها. donc تخرجت عام 2024. هل قمت بتكوين مهني سابقا؟ هذه يا اما تكشيها، وكي تكشيها لازمك تعمر التكوين المهني اللي قمت به. vu que ما عملتش تكوين مهني سابق، donc نتعداو طول للي بعدها، نمشيو الحفظ والمتابعة. باهي، لهنا عنا المعلومات، ça y est كملنا l'inscription، عنا المعلومات نتاعنا. كان عنا معلومة مثلا غلطة، نعملو رجوع، نرجع بالتوالي ونمشيو نصلحوا المعلومة الغلطة نتاعنا. كان معلوماتنا الكل صحيحة، نمشيو طول كما قلنا، نزيد نشوفوا المعلومات نتاعنا ومن بعد نمشيو طول للحفظ. donc تم إنشاء الحساب بنجاح، الرجاء النقر على زر لتعيين كلمة المرور. توا باش نعينوا كلمة المرور نتاعنا، كما قلنا بكري حطينا الايميل نتاعنا، donc توا عندنا كلمة مرور باش نحطوها. زوز حاجات هذوما لازمنا نستحفظ عليهم، اللي هما l'adresse email نتاعنا، العنوان البريد الالكتروني نتاعنا، وكلمة المرور والا كلمة السر. لاني باش نحط كلمة سر سهلة اللي هي 2025 ونأكدها. donc c'est bon، وننزل على طلب. voilà، توا تجيني الصفحة هذه باش نرجعوا باش نعملوا الولوج إلى المنظومة وباش نختاروا الاختصاص نتاعنا. الحاجة الأولى اللي باش نعملوها باش نحطوا البريد الإلكتروني اللي قلت لكم لازمكم تقيدوه quelque part وتخبيوه، على خاطر حاجة مهمة جدا. وكلمة العبور نتاعنا كيف كيف لازمنا نقيدوها يا في تليفوننا يا في بلاصة آمنة. donc البريد الإلكتروني نتاعنا اللي هو كلمة المرور نتاعنا، نحطو لهنا تذكرني باش كل مرة كي باش نرجعو ندخلو على الحاسوب نتاعنا باش نلقاو كلمة السر وال mail نتاعنا déjà محطوطين. donc وندخلو به لهنا الاسم واللقب نتاعنا، هكا كل شيء موجود. نمشيو عنا نلقاو message هنا يرجى تعبئة بطاقة الأعداد كاملة مع اعتماد معدل الثانوي للترشح. donc هذه بطاقة الأعداد وعنا فيها شنو اللي نجمو نعمروه. donc باش نحطو لهنا الأعداد نتاعنا في المواد. كان عنا احنا آداب، donc ما نظنش كان عنا تقنية، نعمرو كان الحاجات الموجودة في ال bulletin de notes نتاعنا وبالصحيح، على خاطر ما كانش كي نشوفوا بطاقة الأعداد ونلقاو الأعداد ما تطبقش نجمو ينجم ال dossier نتاعك ما يتعداش بالطريقة اللي يلزم يتعدى بها. في الانجليزية نحطو ال note نتاعنا. كان اقتصاد وتصرف باش نختاروا يا اما اقتصاد يا اما التصرف، نحطو note منهم. نحطو المستوى الدراسي نتاعنا اللي هي ثانية منهية فما فوق، الشعبة شنيا قلنا آداب، المؤسسة التربوية نحطو عمومي ولا خاص، ونعمرو بقية المعلومات الكل، نحاولوا نعمروها بطريقة صحيحة. سنة الحصول على شهادة قبل سنة التسجيل في المنظومة بسنة، السلوك طرد أو غياب لازمك تحط، وإلا لا يوجد طرد أو غياب. المعدل العام لآخر السنة يلزمك تحطه، عندي 10.72 معدل باش نحطه، ونحط بقية الأعداد الموجودين في الفرنسية، عندي 9 مثلا. من بعد باش نختار باش نمشي نحط بطاقة الأعداد متاعي، آخر بطاقة أعداد متاعي باش نحطها لهنا. voilà، كي نتأكدوا من المعلومات الكل اللي هما موجودة متاعنا كما هما موجودين، نحطوا تثبيت باش نتعداو. تمت العملية بنجاح. باش نتعداو باش نشوفوا العروض متاع التكوين الموجودة. عنا ال loupe هذه، donc باش ننزلوا عليها، ال loupe اللي على جنب على اليسار نزلنا عليها، وباش نختاروا ونشوفوا مش الاختصاص، نشوفوا الولاية par exemple، نشوفوا ولاية أريانا، نشوفوا المركز، نحطوا مركز التكوين والتدريب المهني بأريانا، ونعملوا البحث نتاعنا كالعادة. لهنا باش نلقاو العروض في المركز اللي اخترناه. مثلا عنا vu que احنا متحصلين على الثانية ثانوي منهاة، donc فما مؤهل تقني مهني، تقني في تصميم وتقنية الملابس، والا فما ال CAP. نجمو نختارو يا اما BTP والا CAP. احنا باش نختارو ال BTP، تقني في تصميم وتقنية الملابس. باش نجيو لهنا وننزلو على ترشح. قال لي تمت العملية الترشح بنجاح. نعاودو نرجعو لل loupe هذيا متاعنا اللي موجودة على يسار الصفحة متاعنا، نمشيو ونشوفو ولاية واحدة أخرى. مثلا نشوفو سوسة، نشوفو المراكز الموجودة في سوسة. مركز قطاع التكوين في اللحام والآليات والبلاستيك في سوسة. نعملو البحث كالعادة، يخرجونا الاختصاصات الموجودة في المركز. donc لهنا عندك تقني معدل في صناعة البلاستيك، تقني معدل في صناعة البلاستيك، تقني في صناعة وصيانة القوالب والأدوات، وتقني في صناعة وصيانة القوالب. زوز دورات في مؤهل تقني مهني، في كل اختصاص فما زوز. donc باش ننزلوا على الترشح على تقني معدل في صناعة البلاستيك، يقول لي تمت العملية بنجاح. شنو باش نعمل توا؟ باش نمشي الترشحاتي، نشوف شنو عندي ترشحات، ندخل عليهم، ومن بعد نحط لهنا تثبيت. يقول لي لهنا une fois اكدت ما تنجمش تتراجع. donc عندك تنجم تتراجع في الاختيار نتاعك والا تاكد. احنا لهنا باش ناكدوا الترشح نتاعنا، نستناو شويه. يقول لي بصدد المعالجه، donc ça y est توا بصدد ال dossier نتاعي، بصدد المعالجه في المركز القطاعي للتكوين في اللحام والآلية والبلاستيك بسوسة. ولا نكونوا هكا شفنا كيفاش نترشحوا في الاختصاص نتاعنا. bien sûr à chaque fois باش تعرفوا est-ce que تم قبولكم ولا باش تجيكم لهنا الحاله، est-ce que تم القبول ولا باش تلقاوها في الصفحه هذه. تقعدوا تدخلوا على ال site بالايميل نتاعكم وكلمه السر، ولازمكم تستحفظوا عليهم. donc voilà، merci beaucoup، يعطيكم الصحه وان شاء الله بالنجاح وعطله سعيده.